السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بما أنه البطاطا متوفرة بأغلب مطابخنا، فاليوم حبيت أقدم لكم طريقة كتير طيبة ولذيذة للبطاطا المقلية. اليوم بدنا نعمل بطاطس ال15 ساعة، ما تخافوا أبدا من اسمها. مثل أي أطباق بنعملها وبننطر عليها حتى تتحضر وتصير جاهزة، هيدي نفس الشي كمان، ما بتتعب أبدا وما بدها أي جهد. هالطريقة بتقديم البطاطا معروفة ومش جديدة، وإلها عدة أسماء منها الكونفي بوتيتوز، وهي من الطرق الأصلية لها إنه تنقلها بدهن البط. بس نحن هون ما حنقعد على حالنا وحنقليها مثل البطاطا المقلية. بيلزمنا 4 ل5 حبات من البطاطا حجم وسط. منقشرهم منغسلهم منيح ومنشفهم من المي. بدنا نبدأ بتقطيعهم لقطع رقيقة. لنشتغل بسرعة ونعمل كمية كبيرة فينا نستخدم الماندولين أو الماندولين، أو الأداة اللي بتعملنا البطاطا شرايح رفيعة بهيدا الشكل. وإذا ما متوفرة عنا فينا بالإيد، شرط إنه تكون الشرائح كتير رفيعة، وإنه تكون تبين إيدنا من وراها وتكون شفافة. وهلأ القالب يلي بدنا نشتغل فيه قياسه 23 سنتيمتر ب9 سنتيمتر، إذا أكتر أو أقل شوي مش مشكلة. بدنا نحط عليه ورق الزبدة. ما ننسى نملح البطاطا قبل ما نحطهم فوق بعضهم. منملحهم ومنخلطهم منيح. وهلأ بدنا نبلش نرص قطع البطاطا فوق بعضها. منحاول إنه تكون هيك متناسقة مع بعضها، يعني كل قطعة عم تلحق التانية حتى بس نقطعهم يطلع شكلهم كتير حلو. منضلنا منكمل حتى نخلص كل الكمية، ولازم تكون سميكة حتى بعدين بس نقطعها تطلع معنا مكعبات سميكة ومش رقيقة. حاولوا ترصوهم من دون أي فراغات، وبس تخلصوا ضغطوا ضغطة عليهم، وبعدين سكروهم بورقة الزبدة منيح. إذا ما رصيتوا البطاطا بشكل منيح وتركتوا فراغات، بتصيروا بس تقطعوها حتطلع كأنها فاضية من جوا، وما بتطلع مكتسة فوق بعضها، وما بيطلع شكلها حلو كمان، ولا بتعطينا النتيجة اللي نحن بدنا إياها. وهلأ منغلفها بورق الألومنيوم، ومنفوتها على فرن محمى درجة حرارة 180 بالرف الوسط، النار من الأسفل لمدة 3 ساعات. هي بتاخد هيدا الوقت، مش من راسي أنا أبداً. بتاخد هيدا الوقت حتى نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها نحنا. بعدين بس تنقليها وناخد البطاطا المقرمشة والطبقات كلها تكون متوحدة، مش كل قطعة لحالها. وهلأ منتركها شوي بحرارة الغرفة، وبعد ما تصير دافية منتقل عليها بأي تقل موجود عنا. شي هيك نحطه جوا القالب ويعمل تقل على البطاطا، ومنفوتها على البراد لمدة 12 ساعة. فينا أقل، يعني فينا ليلة كاملة، تقريبا 8 ساعات. بس هي بتنحط 12 ساعة كرمال هيك اسمها بطاطس 15 ساعة. 3 ساعات بالفرن و12 ساعة بالبراد. وهلا بعد مرور الوقت المطلوب صار قالب البطاطا جاهز عنا. ما علينا إلا نشيله، ونشيل ورق الزبدة من عليه، ونقطعه قطع تكون متساوية حتى نقليه. مشان هيك لازم ندهن ورق الزبدة بشوية زيت حتى ما يعذبنا. يعني أنا داهنة زيت، وشايفين يعني عم شيله شوي شوي على مهلي، وشوية بيلزق قطع صغيرة دغري منشيلها بالإيد منصير. بهيك بس نشيله بشكل كامل صار جاهز للتقطيع. وهلأ الأطراف إذا حسيتوا بدكن تشيلوا شوي من طرفها فيكن تشيلوا. أنا حشيل الأطراف بس من فوق ومن تحت، ومنبلش نقطع. بدنا نقطعها مكعبات متساوية حتى كلياتها تستوي مع بعضها، أو بالمعنى الأصح تتحمر لأنه هي مستوية. منقطع بهيدا الشكل، وعملوها مكعبات هيك تكون يعني متوسطة، مش كتير صغيرة ولا كتير كبيرة. القطع بيطلعوا كتير حلوين بس تمسكوه وتشوفوا هالطبقات اللي من جوا. كل ما ترقيوا القطع كل ما أفضل، حتى يطلع قالب جواته كتير طبقات متماسكة فوق بعضها. شايفين كيف أبدا ما بتفرط القطعة بإيدنا لأنه حطيناها وقت طويل بالفرن، وصارت شرايح البطاطا كلياتها كأنها قطعة وحدة. وهلأ بهيدا الوقت منحمي الزيت منيح، مثله مثل البطاطا المقلية بده زيت حامي كتير. ومننزلهم بالزيت الحامي حتى يتحمروا عنا بشكل كامل. كل ما خليتون يتحمروا أكتر كل ما حيطلعوا مقرمشين أكتر. كتير هيدي البطاطا مقرمشة على فكرة، يعني اللي ما بيحمل القرمشة القوية ما يعملها لأنه عن جد مقرمشة ما شاء الله. الحلو فيها إنه من جوا ما بتكون كتير مقرمشة، يعني بتعطي هالمزيج بين القرمشة من برا وشي كريمي خفيف من جوا للبطاطا لأنه قعدت وقت طويل بالفرن.
وهيك منكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. بتمنى منكم تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. أبدا ما تخافوا إنه إذا وصفة عم نقول عنها بتاخد 15 ساعة، يعني خلينا نقارنها بكتير وصفات عنا إياها نحن بالمطبخ الشرقي بنتركها على النار لوقت طويل أو بنتركها بالفرن كمان لساعات وبتطلع جاهزة عنا وما بنستغرب أبدا. فنفس الشي هيدي الوصفات كمان نتركها لوقت طويل سواء بالفرن أو بالتبريد. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. صحتين وهنا.